محمد عم يسأل، عم نفتش انا وياه بالبرية على هاي سواء القصعين او الململة. انا بس اغلب اياهم وبخر البيت فيهم او خليهم البخار تقريبا حمودي. هيدولي شو هيدول؟ نمل. نمل؟ شو عم يعملوا؟ عم يجمعوا القام؟ اوكي، وين عم بحطوا القام؟ ببيتهم؟ انت شو ماسك هلا بايدك؟ هيدي اللي بايدك شو هي؟ شو اسمها هيدي؟ بابا. شو لونها طيب؟ اصفر؟ اوكي. تعال قل لهم باي للنملات قبل ما نفل، بس ما تدعس عليهم. لقينا بس للأسف مقطعينهم باقي شوي هون حوالين الصخرة. حدا سابقنا عليهم ومقصقصين. هيدول بعد ما حدا دايرون لا قطفهم. لقيت هدول هيك بوش صغيرة هون وبوش صغيرة هونيك، رح اقطف منها. مودي شو عم بتساوي؟ طيب وهون كمان لقيت، وهو أزهارة بنفسجية وبيضة، وهنيك كأنه في زعتر تحت كمان، بس شو عنيدة كيف طالعة هيك بين الصخور. بس حسيت انه هيك بس نلاقي انه شي بوش بشي محل، حنلاقي بمحل تاني بمحل تالت، كلهم انه بنفس المطرح، بس انه هيك من الصخر طالع. البركة طلعت لي شي حية. يلا حمودي قول باي للبرية. يلا لا شكرا على الدواء اللي اخذناه منك. يلا سلام.